وقال النبي صلى الله عليه وسلم: البركة مع أكابركم. عملا بهذا الحديث أوجه الخطاب إلى جناب الشيخ رئيس شؤون اللغة العربية عضو هيئة التدريس الشيخ غلام مصطفى حفظه الله أن ينور مجلسنا بكلماته الجميل، فها أنا أوسع له المجال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الملك العظيم العلي الكبير الغني اللطيف الخبير المنفرد بالعز والبقاء والإرادة والتدبير، الحي العليم الذي ليس كمثله شيء وهو السميع البصير، جل عن الشبيه والمثيل والكفء والنظير. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. أحمده حمد عبد معترف بالعجز والتقصير، وأشكره على ما أعان عليه على قصد ويسر من عسير. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا مشير ولا ظهير له ولا وزير. وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله البشير النذير السراج المنير المبعوث إلى كافة الخلق من غني وفقير ومأمور وأمير. والصلاة والسلام عليه وعلى آله وأصحابه صلاة يفوز قائلها من الله بمغفرة وأجر كبير، وينجو بها في الآخرة من عذاب السعير. وحسبنا الله ونعم الوكيل، فنعم المولى ونعم النصير. إخوتي الكرام وأساتذتي البررة والأفاضل الأخيار، لا يخفى على ذي لب وعقل ما للغة العربية من أهمية عظمى في كونها لغة القرآن الكريم، وفي كونها لغة السنة المطهرة، وفي كونها جزءاً من ديننا. بل لا يقوم الإسلام إلا بها، ولا يصح أن يقرأ المسلم القرآن إلا بالعربية. قراءة القرآن ركن من أركان الصلاة التي هي ركن من أركان الإسلام. وتزداد أهمية تعلم اللغة العربية حين بعد الناس عن الملكة والسليقة اللغوية السليمة، مما سبب ضعف الملكة في إدراك معاني القرآن الكريم، مما جعل من الأداة اللغوية خير معين على فهم معاني القرآن الكريم والسنة المطهرة. ونبه على ذلك بالقول: فلما جاء الإسلام وفارقوا الحجاز وخالطوا العجم فتغيرت تلك الملكة من المخالفات التي للمستعربين من العجم، فهؤلاء خالفوا في اختيار الكلمة الفصيحة لنطقها، وخالفوا في اختيار الأساليب المتنوعة، وخالفوا في التعبيرات الرائعة، ففسدت تلك الملكة. والسمع أبو الملكة اللسانية. كما ترى الطفل الصغير المولود الجديد إذا بدأ يتكلم فيتكلم بما يسمع. إن سمع البنجابي فيتكلم بالبنجابي، وإن سمع الفارسية يتكلم بالفارسية، وإن سمع العربي فيتكلم بالعربية.
فالسمع أبو الملكات اللسانية، فهذه الملكة تغيرت وفسدت بما ألقي إليها مما يغايرها لجنوحها إليه باعتبار السمع. فخشي أهل الحلم أن تفسد تلك الملكة رأسا بطول العهد فينغلق القرآن والحديث، فاستنبطوا من مجاري كلامهم قوانين لتلك الملكة شبه الكليات والقواعد، ويقيسون عليها سائر أنواع الكلام ويلحقون الأشباه منها بالأشباه. ثانياً، أي لغة كانت من لغات لها 3 وظائف. الوظيفة الأولى هي الركن الأول في عملية التفكير، والوظيفة الثانية هي وعاء المعرفة، والوظيفة الثالثة هي الوسيلة الأولى للتخاطب والتفاهم والتواصل وبث المشاعر والأحاسيس. وهذا القدر مشترك بين بني الإنسان وبين اللغات كافة، إلا أن اللغة العربية امتازت عن لغات البشر، عن سائر لغات البشر، بأنها اللغة التي اختارها الله سبحانه وتعالى لوحيه لما تمتاز به من مميزات. فللغة العربية ميزة خاصة، فكما أن للعربية ميزة خاصة فأيها الناطق بها المتكلم بالعربية لك كذلك ميزة خاصة، كما أن للغة العربية ميزة خاصة وامتازت عن سائر اللغات، فأنت كذلك أيها المتكلم بالعربية تمتاز بين بني الإنسان. ثالثاً، خلق الإنسان وهو في أمس الحاجة إلى البيان، والبيان الكامل لا يصح إلا بالعربية، والبيان الكامل لا يصح إلا بالعربية. ولذا لم ينزل القرآن إلا بها، إلا باللغة العربية. قال تعالى: بلسان عربي مبين. فدل ذلك على أن سائر اللغات قاصرة عن البيان. ولقد أوضح هذا المعنى أحمد بن فارس الذي توفي سنة 95 بعد 300 للهجرة، لما خص جل ثناؤه اللسان العربي بالبيان، علم وعرف أن سائر اللغات قاصرة عن البيان وعاجزة عنه وواقعة دونه. وقد يقول قائل، شهزيب توجه، وقد يقول قائل: قد يقع البيان بغير اللسان العربي، لأن كل من أفهم بكلامه على شرط لغته فهو بين. المتكلم بالأردية يقول كلامي بين، المتكلم بالفارسية يقول كلامي بين، المتكلم بالإنجليزية يقول كلامي بين. فيقال لذلك القائل الذي يقول قد يقع البيان بغير اللسان العربي، فيقال لذلك القائل: إن أردت أن المتكلم بغير اللسان العربي قد يعرب عن نفسه أو يعبر ما في ضميره حتى يفهم السامع مراده، فهذا أخص مراتب البيان. أخص بالسين يا ولد، أخص مراتب البيان. اصبر معي قليلا حتى أفهم. لأن الأبكم
تعرف معنى الأبكم؟ لأن الأبكم قد يدل بإشارات وحركات له على أكثر مراده، فلا يسمى متكلما فضلا أن يسمى بليغا وبينا. وإن أردت أن سائر اللغات تبين إبانة اللغة العربية فهذا غلط. وبين الشيخ العلامة السيوطي رحمه الله وجه الغلط هذا، حيث قال: لأننا لو احتجنا، افهم جيدا يا ولدي، لأننا لو احتجنا إلى أن نعبر عن السيف وأوصافه باللغة الفارسية لما أمكننا ذلك إلا باسم واحد، ونحن نذكر له بالعربية أسماء كثيرة وصفات عديدة، كذلك الأسد والفرس وغيرهما من الأشياء المسميات بالأسماء المترادفة. فأين هذا من ذاك؟ وأين سائر اللغات من السعة ما للغة العربية؟ مفرداتها وفيرة وكثيرة، كل مرادف ذو دلالة جديدة. للأسد أسماء كثيرة ولكل واحد منها معنى يختص به، وللفرس أسماء كثيرة ولكل واحد معنى يختص به، وكذلك للناقة أسماء كثيرة ولكل واحد معنى يختص بها. وما من حيوان وجماد ونبات إلا وله الكثير من الأسماء والصفات التي تدل على غنى هذه اللغة الرائعة، على غنى هذه اللغة الرائعة. ثالثا، أذكر لك بعض الأقوال. قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا العربية فإنها من دينكم، وتعلموا الفرائض فإنها من دينكم. وقوله أيضا: تعلموا العربية فإنها تثبت العقل وتزيد في المروءة. وكتب عمر إلى أبي موسى الأشعري رضي الله عنهما: أما بعد، فتفقهوا في سنتي وتفقهوا في العربية، وأعربوا القرآن فإنه عربي. فذكر في هذا القول وظيفتان، افهمها جيدا، وظيفتان، وجهان. الوظيفة الأولى بالنسبة إلى قول عمر، الوظيفة الأولى الدعوة إلى فقه العربية، والوظيفة الثانية الدعوة إلى فقه الشريعة. وكذلك بين شيخ الإسلام وجه قول عمر: تفقهوا في سنتي وتفقهوا في العربية، حيث قال: لأن الدين فيه فقه أقوال وفقه أعمال، ففقه العربية هو الطريق إلى فقه أقوال، وفقه الشريعة هو الطريق إلى فقه أعمال. وقال عبد الله بن عباس رضي الله عنهما: ما كنت أدري ما معنى فاطر السماوات والأرض حتى سمعت امرأة من العرب تقول: أنا فطرته، أي ابتدأته. وقال: إذا خفي عليكم شيء من القرآن فابتغوه في الشعر فإنه ديوان العرب. أخيرا، أضرب لك وأذكر لك قضية حتى تفهم أهمية اللغة، بقضية الإعراب في النحو، وبقضية العروض، وبقضية تقطيع الشعر في العروض، وبقضية الصرف أو بقضية الميزان في الصرف. افهم جيدا. فمن أحاط بقواعد النحو وعرف مسائله واستجمع أصوله وفصوله فإنك لا تطمئن لمعرفته حتى إذا تجده بارعا في إعراب الجمل أو مدركا مواطن أجزائها من الإعراب.
فإن لم يستطع ذلك فإن معرفته للمسائل والقواعد وإلمامه بالأصول والفصول لا تجديه شيئا، لا تفيد شيئا. وكذلك الذي يدرس فن العروض فأنت لا تعده حاذقا إلا إذا كان يستطيع تقطيع البيت من الشعر وبيان ما فيه من علل وما يجوز وما لا يجوز. وكذلك الذي يدرس الصرف لا بد لكي يكون ذا مهارة وخبرة أن يزن الكلمات التي تمر به، وأن يدرك مواطن الإعلال والإبدال والقلب ومواطن التصغير وأحواله وأحوال النسب. فهذه هي الثمرة العملية التي يختبر بها دارس. وأحسن ما قيل: النحو يبسط من لسان الألكن، النحو يبسط من لسان الألكن، والمرء تكرمه إذا لم يلحن. وإذا طلبت من العلوم أجلها فأجلها عندي مقيم الألسن. فهذه الفنون ما ذكرتها وما يتعلق به يقيم اللسان. فأكتفي بهذا القدر. فيا إخوتي الكرام، نسأل الله تعالى أن يوفقنا لما نريد من الرقية للغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.